انا ننجح وانت تنجح، كاين مشكلة؟ ما كاينش مشكلة. انا وفقني الله وانت وفقك الله، كاين مشكلة؟ ما كاينش مشكلة. يعني ربي قادر يعطينا في زوج، يعطينا خزائنه ملأى. علاه راك حاب فلان يفقر باش تتغنى انت؟ علاه حاب فلان يخسر باش تنجح انت؟ علاش راك حاب فلان يمرض باش انت تتمتع بصحتك؟ علاش راك حاب هكذا؟ علاه؟ علاش حاب تتمتع بخسارة الاخرين؟ هذا هو قابيل. قابيل هكذا كي شاف الاخر تقبل منه، ما قالوش ارحم بابك انا شوف ما تقبلش ربي مني، عندي غلطه، كاينه غلطه، قول لي انت واش درت باش ربي يتقبل منك باش يمشي في طريقك. كان المفروض هذا هو الطريق. اذا الان شوفوا قصة ادم وابليس، قصة هابيل وقابيل، راهي تورينا وين كاين الغلطات. الغلطات هذوك اللي فيهم نسموهم احنا المنعرج الخطير. من تما زاغ قابيل، وكي قال انا خير منه ابليس، من تما زاغ ابليس. يعني كاين كلمات وكاين موقف تتخذهم انت في حياتك، هذوك هما اللي راح تفيري بهم، هذوك اللي راح تنحرف بهم. فلذلك الان.